اريد اقول شغله واحدة، العملية السياسية الى اين؟ هي العملية السياسية منهكة وتعبانة وطايحة حظ، وصلت إلى طريق مسدود. الكل شلع، نور المالكي، سليم الجبوري، سلمان الجميلي، كلهم. انا والله مكاكم ارفع دعوه على اياد علاوي وغلط عليكم والله لا. منهكة وتعبانه وطاحت حظ. زين، الدستور الى اين؟ ما يخالف، ماكو دستور، ماكو دستور، الدستور ده ينلعب به بالكيف. بصراحة الدستور شعله أمه وأبوه. من 2010 الدستور صار على الرف. الدستور شعله امه وابوه وخلوه على الرف ويلعبون به. اي يابا، اريد اسال سؤال الاخ. المحكمة الاتحادية الى اين؟ مو بكيف المحكمة الاتحادية، ماكو رب بالعراق. حتى القضاء رب واحد اكو هو الله سبحانه وتعالى، لا محكمة دستورية ولا بطيخ. الا ثانية وينضم لتجمع ملحدين العراق، الا هيك هو هيك والله. هو كفر بعدين اتذكر خل الزقها على السريع. قصدي اكو واحد، اكو الله موجود، الله موجود. يابا، اسال سؤال الاخ. المفوضية العليا للانتخابات الى اين؟ وهذه المفوضية وتسمى المفوضية المستقلة العليا للانتخابات، وهذه المفوضية ما دبرت الانتخابات لا من قريب ولا من بعيد. زين، ما انه كلها ذني مليوصات، انت شكو طاب؟ اروح اخذ جواز اللبناني الجديد واروح لمغاره جعيته وشو مهضوم واكل بقدونس وشقفة لحمة ضان. شو مهضوم علاوي، قبرنا علاوي. بيروت كبرانة وبغداد خربانة، تتذكر؟ نبأت لك والله، أول واحد نبأت لك أني والله. مكنص علاوي جوازاته بريطاني ولبناني وعراقي، يعني مختصرهن بلع. بعد إذا ياخذ وياهن جواز أمريكي يصير المختصر باء لام ألف عين. collector مال جوازات. عالم تجمع جداحات، عالم تجمع لوحات، هذا يجمع جوازات، عنده رف بالبيت هيجي. جوازاتي تعبر عن هواياتي.